السلام عليكم. هذه احدى الوصفات ديالي اللي كنستعمل السعال الجاف وكتليق حتى لي زونجين والتهاب الحلق. غادي نحتاجو اللبالي بالكرم، يعني ورقه ديال الكرمه 3 ازهار اللي كما شفتوا ديال البرتقال اولا الحامض اولا اي نوع من الحوامض. غادي تاخذوا 3 الورقات ديال المروت وحامضه. السيترون بحال هذا يكون يعني خاص بالعصير ماشي الحامض البلدي. كتشوفوا كناخذوا هاد الوريقات اللي شفتوا كاملين كيتغسلوا مزيان جيدا، وخصوصا ورق الكرمه لانه كيكون هز يعني الغبره. غادي ناخذوا حامضه نقطعوها ونحيدوا منها القشره ونحيدوا من هذاك يعني الغشاء ديالها الابيض لانه مر. من بعد ما نكون وصلنا هذوك الورقات مزيان وضعناهم في البريق، غادي نزيدوا عليهم هاد الحامضه اللي مقطعين غير اللب ديالها، وغادي نزيدوا 2 الكيسان ديال الماء. غادي نحطوهم على نار كيطبخوا يعني حتى يبقى لنا كاس واحد هو اللي غنستعملو، وغادي نحليوهم من يوجدوا اما بالعسل اما بعود رقصوص. من بعد غادي نحطوهم في هذه القرعه هذه ونفرقوهم على 3 المرات في النهار، يعني في الصباح في الغداء وفي العشاء، وديما قبل الوجبه. الناس اللي كتضرهم المعده يديروهم بعد الوجبه مده 7 ايام. وتقريبا راه ممكن تاخذوا فيهم هاد القياس هذا، ماشي بالضروره معلقه، راه ما غادي يديروا لكم حتى شي حاجه، يعني ما عندهم حتى شي ضرر. والله يجيب الشفاء.